منتخب المغرب يا اخواتي تحت 20 سنة في كأس العالم، اول منتخب يصعد للدور الثاني. منتخب المغرب اللي مشرفني ومشرفك ومشرف العرب ومشرف افريقيا ومشرف اسيا، شاء من شاء وابى من ابى، دق خشم اسبانيا. المنتخب المغربي تحت 20 سنة دق خشم البرازيل، اقوى دول العالم في كرة القدم. المنتخب المغربي تحت 20 سنة دق خشومهم. المنتخب المغربي والمملكة المغربية شاء من شاء وابى من ابى، حكم العالم، حكم العالم بلا جدال. المنتخب المغربي اللي مشرفنا صعد للدور الثاني بعد ما كسب اسبانيا وكسب البرازيل. لما تيجي تسأل وتدور مين مشرف العرب، مفيش غير المملكة المغربية. من رافع راس العرب وافريقيا عالميا وبيناطح الكبار، مفيش غير المنتخب المغربي. وعندي كلمتين بمناسبة الأحداث اللي كانت في المغرب بمطالبة الصحة والتعليم. كل شيء راح، كل شيء توقف، حيث المملكة للمغاربة والمغاربة للمملكة، وديما وأبدا عايشين تحت شعار الله الوطن المالك. وأي شمات من بره المغرب ما عندك ما تتصور من المغاربة، حيث كانت كاميرا خفية اللي كانوا كيديروه في المغرب، كاميرا خفية ما عندك ما تتصور في المغرب، كاميرا خفية. ولو عاوز تذيع قول زيع، حيث لو دخلت نيفك في المملكة المغربية هتلاقي كاع المغاربة خلايا نحل يمصوا دمك. قطع الله يدير الخير.